السلام عليكم الإخوان، هانيين؟ كلشي مزيان؟ أحوالكم طيبة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نوريكم شوية ديال كيفاش تندير باش نتعامل معاها، حيت كما déjà قلت في الفيديو اللي سبق راه عندها شهرين تقريبا، دابا شهرين، شي شهرين او 10 ايام. تيكون ساهله في هاد اللحظة بالضبط باش تتعامل معاها. Alors هنا تنجيبها عندي، تنحاول نتوانس معاها، تكون حدايا دائما. انا تنقول نتوى، والله اعلم واش نتوى ولا لا. المهم راه قالوا لي راه نتوى، مازال ما عرفتش حيت ما تيبانش واش نتوى ولا ذكر. تفوت شي 6 شهور تقريبا. تنحاول نتوانس معاه، يعني ديما تكون حدايا، ما تخافش مني. الا شفتو في la fin ديال الفيديو راه تنلعب معاها بصباعي باش تولف اليدين، باش ما تبقاش تعض. هو الطير ديال ال coquetiel راه مثلا هو عنده الكانه بحالو بحال بنادم. تيجي واحد النهار تلقاه كانتو ماشي هي هذيك، تجي تقيسو. هادي الطريقة الوحيدة باش يتفاهم، هو داك المنقر ديالو، يا اما ينبهك يقول لك بعد مني، تا insister، لا insistيتي عاد تيعض ديك الساعات. وداك المنقر راه صعيب، العضه ديالو راه ما ساهلاش، ولكن الاغلبية ديال الوقت ما كتعض ما والو. خاصك غير تحترم المواقيت ديالها، مثلا بحال المواقيت ديال النعاس، صافي راه وقت النعاس، ماشي مثلا دير يديك ولا شي غديرهم غادي تبرزط، غتقول لك اودي بعد من يديك راني ماشي هي هذيك. غتقولها لك بالمنقر ديالها، غتضربك. غير حتى فاش تكون اليفه شويه، ما حتى ديك العضه ما تكونش ديك العضه اللي على بالكم، يعني عضه عاديه تقول لك بعد، تا تشدها مثلا ولا بحال هكا، عاد بحال يقول لك راسك مثلا جدها باش تحيد ليها شي حاجة وهي م dérangée، راه غتعضك، خصوصا دوك الجناوح ديالها ما تحملش اللي شدهم ليها. ولا شفتوني انا راه تنحاول ما امكن دوك الجناوح نبقى نقيسهم باش يولي عندها عادي، باش تولف. انا تنجيبها عندي فوق الطبله. هو الصراحة هي تت poop بزاف، يعني خصك تحضي من هاد المسالة هادي، poop everywhere، الا ما حضيتيش راه تعمرك. ولا تنحاول نقربها حدايا. الا شفتو في la fin ديال الفيديو راه غادي يبان لكم هزيتها على صباعي وقال الحك. هي اعز حاجة عندها هي الحكان، خصوصا ديك البقعة الحمراء. ديك البقعة الحمراء تما فين كاين ودنيها، عزيز عليهم الحكان ديال تما. فاش تكون مرتاح تبدا تحك هي براسها، فاش تكون مرتاحة تهزها ولا تكون مرتاحة تبدا تحك راسها، معندهاش مشكل مازال ديك الساعات. غادي نحاول تولف الماكله، الانواع ديال الماكله بحال الكاوكاو فيه شوية ديال الملحة، غير ما تكثروش ليها. نحاول باش ما تاكلش هي كاوكاو من الداخل، ديك الجلدة ديال على برا فيها شوية ديال الملحة، تبقى تنقبهم حيت حتى هما تياكلوا الملحة، غير ما تكونش كثيرة. كاين اللي تحط لهم ديك الحجرة ولكن ديال الملحة، ولكن انا صراحة الله ما عمري ما جبتها ليها، ما عرفت واش صحية ولا لا، خفت دير لها شي حاجة ولا ما نعرف، والله ما عرفت. على كل حال الهبيله تدخل الميكا وتخرج، تدخل وتخرج، دايرة l'attention. الا شفتو فوق راسها راه مازال ما سالاش ليها، مازال ما تجبدش ليها الشعر من فوق راسها. من فوق راسها مازال ما كاينش الشعر، كاين غا شي شويش. هي فضولية، فاش تشوف شي حاجة intéressante تمشي ليها وتبقى تنقبها. كاين اللي يشري لهم الالعاب، ولكن انا تنبقى نقلب عليهم ما تنلقاش دوك الالعاب ديالها. جا الناس بالليل وبالنهار، ودرت لها في الدار واحد التويشيه توقف فوق منها راه، ولكن حاليا هي مازال ما تعرفش حيت مازال ما كطيرش مزيان. تنهزها بيدي تنحطها، درتها فوق الباب، تمشي توقف فوق منها تبدا تحك، تحس بالامان تما. ومازال ما تبغيش تبعد من القفص بزاف، يعني خصني نخبي القفص باش تبقى واقفة حدايا. اجي اجي نحكيك، اجي ندير لك حكيكو. هنا راه مرتاحة، تحك مرتاحة، قيس ولا دير اللي يعجبك. كان عندي واحد ما تقيسوش، ما توصلوش، يمكن ما مدريسي ما والو. اذا حاول ندريسيها، انا ما تنستعمل لا ماكله لا والو صراحة، داكشي اللي تاكله هو اللي كاين. ولفاتني يعني. كاين اللي تيقول لك لا خصك تجيبها وتبدا توكلها الى اخره، انا جبتها في شهرين وهي ولفاتني عادي. ما الا شفتوني مازلت ندير des réactions، حيت هذاك اللي كان عندي في الاول كان تيعضني، ما كنتش نهزو حتى فوق يديا بحال هكا، يعني ما نقدرش، تيبغيش يوقف ليا فوق يديا. عندي بعض المرات دابا تدير des réactions تنخاف لا تعضني، ولكن هي راه صراحة راه ما كتعضش. Tranquille بيس، مرتاحة. غير هو هي في هاد النجم راه ما فيهاش تصفار، ما كتغنيش نهائيا. Parfois تقول شي، تدير شي des réactions صافي، يعني بحال فاش كتشوفني دابا مثلا جاي عندها تدير شي حاجة، تدير شي صوت. هاي كتشوف القفص ديالها بغيت نمشي ليه، وتنحاول ما امكن نجرها باش تبقى عندي وفاش تنهزها عاوتاني تنحس بها بان عزيز عليها، تجي تعض ليا في اللحية في الزغب تبدا تجرو اشكال. مرتاحة. هذاك اللي كان عندي ما كنتش كاع ندير ليه هاد اللمسة ديال فوق الجناح، ما كنتش نقدر كاع نقيسها فوق، ما كنتش نقدر نقيسو فوق جناحو. نعطيها يدي راه ما كتعضش. الخاتم الا شافتو تتحماق عليه، ما كاينش، بدا تجر فيه، بدا تجر فيه، عرفت شي تريني بيه ولا. الا مشات تتنسجم مع شي حاجة غادي اللي عجبك ديرو، ما تبقاش مسوقه حتى شي حاجة. انا حاليا راه تندير عليها نتوى، راه ما عرفتها واش نتوى ولا لا. المهم راه قالوا لي نتوى. دابا هاد الشدة هادي راه ما كنتش نقدر نديرها للاخر اللي كان عندي، هاد قيسو بحال هكاك تيهرب. حتى هادي مازال تدي شوية ديال الانجعاز الى قستها بحال هكاك، ولكن ماشي، ولكن تولفو بزز منها. كنبقى ديما تنانسيستي باش واللي الدين الا كانت تتربي فيها راه ما تحيدش ليديك، واخا تبدا تعض خليها باش تعض وتعرف بانه راه ديك العضه راه ما كدير والو. اما الا عضاتك مثلا دارت ال réaction، درتي انت ال réaction ديالك انك خايف، راه صافي، راه بالنسبة ليها راه تنسين بانك غادي تبقى تعضك. قال ليها تعض تعيا، حيت العضه ديالها ماشي شي حاجة دابا، خصوصا في هاد l'âge ديال شهرين 3 شهور، ما العضه تكون عادية، ما تكونش شي عضه خايبة. هو هذا الاخوان، شكرا.